يا ليلى. خير يا طه؟ خير خير يا بنت عمي. ولا اقول لك يا اختي؟ اختك؟ وده صح يا طه ولا كلام؟ ايوه صح. اكتر حاجه كانت مضايقاني اني كنت هخسرك كاخت، دلوقتي انت اختي وهتبقي اخت مرتي. كنت اتمنى تكوني مرت اخوي. مرت اخوك؟ انا عارف يا ليلى انك طول عمرك بتحبي زين، واكتر حاجه عجباني فيك انك متمسكه بحبه حتى بعد ما اتجوز. زين اخوي جدع وراجل، لو كان عارف قد ايه انت بتحبيه ما كانش اختار غيرك. الله يا طه، مفيش حد فينا عارف نصيبه فين. بس انا عندي سؤال، وانت بتحب صفية صح؟ مش هضحك عليك يا ليلى، انا لسه ما وصلتش لمرحلة الحب، بس انا بعز صفية وبقدرها. وانا صغير ابويا اتجوز مرة بعقله ومرة بقلبه، وانا في مرحلة اني بختار بعقلي، بختار اللي هتشيل اسمي وتصون عرضي وتعمل اي حاجة عشان تسعدني. ربنا يتملك بعقلك يا طه. وبقول لك ايه، والله والله ما حتلاقي حد يسعدك وبيحبك اكتر من صفية. والله عارف عارف من غير ما تحلفي. وانا عايزة أأمنك كمان، انا عايزك تحط صفية في عينك. انا بقول لك الست لما بتحب راجل الحب ده هتسعده العمر كله. انت هتوصيني على بنت عمي اللي هتبقى مرتي. ربنا يتمم لكم على خير. يلا كملي كنس. ماشي، سلام. سلام يا ليلى.